نمنومة حبيبتي، هاي عمتك ابتهال تدق علي صار لها ساعة، ما اعرف شلون اشيله، بس تعالي شوفي. بيبي، مو 100 مرة علمتك وقلت لك شلون تشيلي؟ شو تدي ابتهال من عندك؟ دير بالك تقول لك تعالي وتروحين. شلون اروح واعوف نمنومتي الجميلة وحدها؟ لا حبيبتي، ما اروح، بس تعالي شوفي، خل اشوف شتي، اخاف محتاجة شي، لو تلقيها دا تسأل علي ودا تطمن. الو، ها ماما حبيبتي، شلونك؟ شو ماكو؟ ظل بالي، صار لي ساعة ادق عليك. هاي وينك؟ خو ما بيك شي؟ حبيبتي ابتهال، انت شلون؟ كان الحمد لله بخير، بس تعرفين ما اعرف اشيل التليفون ونمنم سوت لي اياه. الحمد لله يما، المهم انت بخير. اقول لك اريد اجي يمكم فد يوم يومين، هم اشوفك وهم اطمن عليك، مشتاقة لكم. والله اني لو علي يا بنتي اقول لك هلا بيك، بس خلي اشوف سعدية، يعني هم انا ما يصير، هذا البيت بيتهم، لازم اخذ رايها، شوف شو تقول واني عود ارد لك الجواب حبيبتي. سعدية، عندك مجال شوية احكي وياك؟ قولي يما، محتاجة شي؟ شو احتاج يما؟ انت ما تقصرين علي بشي، الحمد لله والشكر. بس كنت اقول لك خابرتني ابتهال قالت اريد اجي، وانا قلت لها لازم اخذ رايك، يعني بكت انت عندك شغل، عندك شي، يعني مهما كان البيت بيتك. شو تقولين؟ اقولها تجي لو لا؟ شنو هالحكي يما؟ معقول هذا الحكي دا تحكي؟ ترى هو بيتك قبل ما يكون بيتي، يعني انت براحتك، المن ما تريدين تجيبين، المن ما تريدين تعزمين، بكيفك يما. معقولة؟ لا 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 تخليني ازعل عليك. قولي لها خلي تجي وهلا بيها، اشيلها على راسي. طول عمرك يا سعدية اصيلة وبت اصول، زين ما اختار ابني. وش نمنم؟ ايش عندك قاعدة على هذا المقموع؟ ما تقولي لي مو عينك حوالة؟ كافي عاد، راح تقضي لي العطلة كلها مبطوحة ومبحلقة بالموبايل. قومي شوفي شغلك عاد. ها شبيك يما؟ يعني تضوجيني؟ شوفيني مرتاحة؟ تراني بنتك يوم. بعدين انا همني عندي مشاعر، عندي حاسيس، عندي feeling، لا تظلين تدوسين على ال feeling مالتي. روحي كملي الخبز بمكاني ونظفي، لان عمتك راح تجي، لا اروح اكمل الغدا. عرفتها الابتهال، ما تدق لله بالله. وبعدين انا ما اعرف اخبز يما. اول شي لا تقولين عليها ابتهال، عيب، قولي عمي. وثاني شي ذاك اليوم علمتك خبز، شنو ما تعرفين؟ يا عمه، هاي من عمل عماني، لو ماخذه بيبي ولا جاية يمنه. انا المساكينة، انا المظالمة، انا المقرودة، انا المتعوبة انا. لا، هاي الاغنية يراد لها ردح، مو هيك وقافي. سخام الصخمني، شلون حسوا ذني العجينات الى خبزات؟